عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخي أختي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نفتحوا حساب جديد عند لا بنك سياج. ان شاء الله مني غادي تفتح هاد الكونط يمكن لك تدخل لهاد لا بلاي ليست عندي في القناه، يعني اوغريك شانيل، وتمشي للبلاي ليست تورك على شروحات سياج. هنا غادي تلقى بزاف ديال الشروحات كتعلق بلا بنك سياج وبالابليكاسيون سورتو. مثلا كيفاش نقدر نبدل لاجونس غير من الابليكاسيون، كيفاش نقدر نريكوبيري لو كود ديال لاكارت ديالي، كيفاش نقدر نبدل مود باس الا نسيتو الى غير ذلك. ولكن قبل ما نبداو ما تنساش اخي اختي تضغط على زر ابوني وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. نبداو على بركه الله. اخي اختي، اول شيء كنديرو الا بغينا نكريو ان نوفو كونط كندخلو لو سيت انترنت e-ch bank. هاد لو سيت يمكن لنا ندخلوه من الانترنت ديريكتومون، يمكن لنا ندخلوه من لابليكاسيون ديال سي اش بانك. انا كنفضل انكم تيليشارجيو لابليكاسيون سي اش بانك حيت غادي تحتاجوها من الديبار حتى لافا. يعني ما هاد لابليكاسيون انا بالنسبه ليا ابليكاسيون يعني اللي هي تري بريمورديال، دونك غادي نحتاجها، كنحتاجها ديما، كتسهل ليا شحال من حاجه. دونك كيفاش غادي نديرو؟ سهله، غادي ندخلو للبلاي ستور نكتبو سي اش موبيل، دونك كتخرج لينا غادي نديرو اوفرير. ملي غنديرو اوفرير غادي ندخلو يعني لابليكاسيون ديالنا. اول شيء غادي نمشيو لهذا المنيو هذا اللي فيه ثلاثه ديال الشرطات، غادي يكون جا اليسريه. انا ديجا حليته غير باش تبان ليا هاد لا فونيتر. من بعد ما كنوركو عليها تخرج لنا هاد لا فونيتر، كنكليكو على دوفينير كليون. دونك قلت لكم سوا نديرو بهاد الطريقه سوا ندخلو ديريكتومون للموقع. اون فوا كنوركو على دوفينير كليون كيمشي ليا لهاد الموقع ديال echbank.ma. من بعد كنجيو كنكليكو اوفرير مون كونط. ملي كنكليكو على اوفرير مون كونط دونك هنا كيعطينا واحد لو فورمولا غادي نعمروه. ملي غادي نعمروه بلي دوني ديالنا. انا غادي نستعمل يعني واحد لي دوني اللي هما حيت انا ديجا عندي لو كونط، دونك غادي نستعمل دي دوني اخرين. دونك هنا غادي ندير شي سميه، مثلا نديرو جي ولا نديرو اي شانيل مثلا غير باش نوريكم. وهنا في لو برينون ديالنا غادي نديرو مثلا شانيل حتى هي. ابري غادي نجيو هنا في الاول غادي نختاروا واش مسيو مدام اكسيتيرا. ابري غادي نديرو لا دات دو نيسونس ديالنا، غادي نختاروا لا دات مثلا نديرو شي دات 2000 نديروش 2002. ندير هنا شي حاجه اخرى، ندير مثلا 91 ولا ندير 92 مثلا 92 غير بوغ نزومي شي شويه. انا كنوريكم لابليكاسيون لان الاغلبيه كيبغي يخدم في لابليكاسيون، يعني ما عندوش البي سي ولا كيفضل يخدم من لابليكاسيون. دونك انا غندير مثلا اي حاجه. ابري غادي ندير هنا سي فوزيت فونكسيون، غتكوشيها لانه الا كنتي فونكسيوني غادي تستافد من حساب غراتوي. الا كنتي مرا غادي تستافدي من حساب غراتوي. دونك هنا confirmation de statut fonctionnaire, je confirme être employé de la fonction publique et je dispose d'un document justifiant ma situation personnelle. دونك هنايا هما كيحكروا على هذه القضيه، لانه الا كنتي كما قلت فونكسيونير راك غادي تستافد من حساب مجاني. اذا كنمشيو نديرو لادريس ايميل. انا غادي ندير شي ادريس ايميل هنا، غادي ندير مثلا واحد لادريس ايميل عندي. دونك غادي ندير هادي حيت غادي هنا لادريس ايميل ضروري خصها تكون لادريس ايميل ونمره التليفون ضروري خصهم يكونوا صحاح، لانه الا ما كانوا صحاح راه ما غاديش فوالا راه غادي تلقى مشاكل بزاف الا ما كانوش صحاح. دونك هنا كنختاروا لوبيراتور تليفونيك، واش ماروك تيليكوم ولا اتصالات ولا اورانج ولا انوي. هنا ابري كنجي هنا سي فوزافي اونطوندي. هنا كيقول لك منين زعما شكون اللي وراك هاد لابونك سياج. تقدر تقول لهم مثلا نيمبورت كوا، تقدر تقول لهم مثلا ريزو سوسيو فيسبوك مثلا. ابري هنا كيعطيك هو ليدونتيفيون ديالك اللي غادي تولي تكونيكتا فيه باش دير لو سويفي دو لا دوموند ديالك. حيت غادي يمكن لك تولي تكونيكتا في سيت باش دير سويفي دو لا دوموند ديالك، حيت كتاخذ بضعه ايام. دونك هنا ها هو ديجا عطاني هنا لادريس ايميل اللي انا درتها به. دونك هنا كندخل مود دو باس كما بغا يكون. دونك ندير مثلا نامبورت كوا، ندير زيرتي 1 2 3 مثلا. درنا ثاني زيرتي نامبورت كوا، لانني اصلا هاد لو كونط هذا ما غاديش ما غنفاليديش في الاخر، دونك ماشي مشكل. دونك هنا غندير جيلو، غنكوشي ضروري هاد جيلو هادي غادي نكوشيها. ابري غندير جو نو سوي با ان روبو. هنا نفاليدي هادي، غادي ندوز ليطاب سويفونت. دونك ليطاب سويفونت هي هادي. Donc là tu veux lire CH Bank vous remercie pour votre confiance, vous recevrez un email sur votre adresse.
Voilà, il vous sera demandé de bien vouloir confirmer votre demande de création sur le lien s'y attachant. Donc هنايا ملي غادي يصيفطوا ليا واحد الميل، غادي ندخل ليه وغادي نفاليدي لا دوموند ديالي. ملي غادي ندخل هنا، دونك غادي ندخل فوالا كنلقاهم صيفطوا ليا هنا في سياج بنك. دونك سياج بنك هنايا bonjour monsieur, etc. Pour achever votre demande d'ouverture, etc., etc. Une confirmation vous sera envoyée, faites le numéro, etc. Donc là vous pouvez utiliser aussi غنوريك على هاد لو لين هذا. ملي غنوريك على هاد لو لين هادي بحال كتفاليدا ليا لا دوموند ديالي. ملي كنفاليدي لا دوموند هنايا تيقول لي saisir le code de confirmation que vous avez reçu par SMS. دابا غادي يوصلني واحد الرسالة ديال اس ام اس، ها هي وصلتني دابا. غادي ندير هنايا رسالة 9882 ابري غادي ندوز ليطاب سويفونت. هنا كيفاليديو معايا نمرة التليفون. دونك هنايا غادي شنو غادي ندير؟ غادي نختار هنا لوفر عندي جو سوي ان فونكسيونير. دونك غادي يعطيوني اون فيزا كلاسيك، حيت هذه خاصة بالناس اللي زعما اللي عندهم حساب فونكسيونير. فوالا ابري كنمشي للبي د ريزيدونس، واش ساكن في المغرب ولا في بلاصه اخرى. كنت ساكن في المغرب غيدومونديو مني السيان، الا كنت ساكن في بلاصه اخرى يدومونديو مني باسبور ولا فيزا اكسيتيرا. دونك سيتواسيون بروفيسيونيل واش خدام ولا هادي. دونك غادي ندير هنايا غادي ندير سالاريي. فوالا ندير انا سالاريي ولا اتيديون على حساب نتا ستاتيو ديالك. بروفيسيون دونك هنا غادي ندير بروفيسيون ديالي، غندير مثلا امبلويور، مثلا امبلويور ولا انجينيور ولا استاذ ولا اللي كان. دونك هنا نيميرو د لاكارت، كندير نيميرو د لاكارت ديالي ياك. ابري كنجي هنا تندير ليهم، كنعطيهم هنا لاكارت بونكير ريكتور، لاكارت بونكير. دونك خصني يكون عندي فوتو، نكون صورت لاكارت ديالي ودرت هنايا يعني صورتها من جوج وجه. دونك هنا الجهه الاولى، هنا الجهه الثانيه. هنا كندخلوا الجهه الاولى في هاد البارتي هادي، وفي هاد لابارتي هادي كندخلوا الجهه الثانيه. ابري هنا دوكيومون جوستيفيكاتيف، حيت هنا قبيله درنا لهم بان حنا فونكسيونير. دونك جواندغ ليطا دونغاجمون، كارت بروفيسيونيل، اتيستاسيون دو طرافاي، زعما باش تبرهن لهم بانك راك بروفيسيونيل. ابري كندير سويفون صافي. اون فوا كندير سويفون كيعطيني المرحله الاخيره اللي هي لا فاليداسيون، باش صافي الكونط ديالي كيتكريا. من بعد كيعيطوا ليا هما بور فاليدي هاد لا دوموند، بانني راه افيكتيفمون انا اللي درت لا دوموند باش نحل يعني البنك ديالي، يعني الحساب البنكي ديالي. صافي من بعد ملي كنفاليدي معاهم تيقول لك غادي تسنى واحد كلكو جور لو طون باش يخرجوا لك لا كارت بونكير وداكشي. المهم كيصيفطوا لكم الريب، كيصيفطوا لك كلشي، وتتسنى حتى لا كارت بونكير تخرج لك والمودو باس اكسيتيرا. دونك هذه هي الطريقه ساهله بزاف باش انك تحل الكونط في سياج، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. فوالا دونك هذه هي الطريقه الاصدقاء. كانت هذه الطريقه باش نحلوا لو كونط بونكير ديالنا عند السياج، اي سي غراتوي. دونك نتمنى لكم تكونوا استفدتوا ونكون ما طولتش عليكم. قبل ما تخرج صديقي ما تنساش الضغط على زر ابوني والاشتراك بالقناه، يعني تورك على الزر باش يوصلك كاع الجديد، حيت كنبقى ندير لي زيكسبليكاسيون شروحات على لا بنك سياج. وما تنساش تخلي لايك وكومونتير. بالتوفيق.